مرحبا بكم في درس جديد من دروس الإنكسكيب. اليوم سنقوم بالتعرف على ما يسمى بالنيجاتيف سبيس أو المساحة السلبية، وتستخدم كثيرا في التصميم. تقتصر هذه الطريقة على جعل المساحة السلبية توصل معنى أو تبدو على شكل رمز مدخل في التصميم، إلا أن المساحة تبقى فارغة، يعني يستغل المصمم المساحة الفارغة في التصميم لإظهار شيء آخر. لكن قبل أن نبدأ أريد أن ننوه إلى أنه لدي كورس على منصة يوديمي أشرح فيه كل شيء عن برنامج إنكسكيب. هي عبارة عن سلسلة مكونة من أكثر من 60 فيديو أشرح فيه كل أداة وكل قائمة منسدلة وكل شيء في هذا البرنامج. لمن أراد الالتحاق بالدورة سأضع رابط الدورة في صندوق الوصف، ولنبدأ على بركة الله. أولا نقوم بالذهاب إلى أداة بيزير أو قلم بيزير. لاحظ نقوم مثلا برسم هذا المنحنى هكذا، ثم هكذا بهذه الطريقة، ثم هكذا، ثم هكذا، ثم هكذا وهكذا. الآن نعدل على هذا الخط. لاحظ هنا نقوم بجعل هذا الخط حادا هنا، نعدل عليه من هنا هكذا، هكذا مثلا، هكذا. لاحظ هكذا تبدو جيدة. لاحظ هنا نجعل هذه النقاط متساوية. لاحظ على خط واحد. الآن نعطيه لونا، مثلا نعطيه اللون الأسود هكذا، ثم نقوم برسم دائرة في هذا المكان هنا، دائرة صغيرة على هذا الشكل هكذا، نحولها إلى مسار، نضعها هنا مثلا هنا هكذا. لاحظ الآن الشكل قد اكتمل. لاحظ نقوم بعمل كنترول دي، ثم نقلب الشكل، ثم نقوم بالضغط على كنترول وسحبه إلى الجهة اليسرى. لاحظ هكذا. انظر ما الذي سيظهر لنا في المساحة السلبية أو نيجاتيف سبيس. لاحظ هو الشكل عبارة عن دائرة أو نقطة مع شكل لا يبدو مفهوما في بداية الرسم، لكن لاحظ المساحة السلبية هذه لا شيء، هي عبارة عن مساحة فارغة، لكن عندما تنظر إليها يتضح لك، العقل يقرأ على أن هذه تعبر عن الفيل. لاحظ هنا مثلا عند رسم مثلا هذا المربع أو المستطيل، لاحظ دائما يمكننا الرؤية من خلاله. نقوم بتجميع هذا وهذا. لاحظ على عكس المساحة السوداء، لاحظ هنا هكذا، لكن يبقى العقل يقرأ على أن هذا هو وجه الفيل وهذا خرطومه وهذه عينه. أتمنى أن يكون الشرح واضحا. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. ألقاكم في الدرس القادم.